البارحة يوم حانت ساعة الضيقه، واسبورها يا من صدر ما بعد ضاقي. جتني زرافيل وايديها مطاليقه، من كل فج عميق داخل اعماقي. ومن قبل تقرب من الصدر وصناديقه، سليت راس القلم واسرجت الأوراقي. ماحركتقلبي اللي في معاليقه، هاقي بهقوه وجت في مستوى الهاقي. ناخيت شعري ولبت لي طواريقه، تقول مفزاع الزراقي للزراقي. واقفة على الهم لين اخلفت فريقه، قدام صدري يضيق وتقفل اخلاقي. من فضل ربي ومن مده وتوفيقه، موهوب والموهبة من عند خلاقي. رجم بغير السنع مبديه وويقه، والعين ما لدها في كل براقي. ما أقول هذا صعيب وذاك مطيقه، ومن وين ما سج رجلي درهم ساقي. ما هي بماني وحلم صعب تحقيقه، أرضيت باللي كتبت كل الأذواقي. شعر ينومس وتطرب له عشاشيقه، إبداع شاعر وفكر ومستوى الراقي. أرفع من الطير يوم يزين تحليقه، وحر من دمعة في عين مشتاقي. وامضى من السيف ابو حدين تدقيقه، ورق وزها من الازكى ازهار فالساقي. غير النصيب كتب ما فيه تبريقه، والله ولا القسم اللي تقبل الباقي. لو ان حظي ما دون حاجز يعيقه، يمديني